هل لك سر عند الله؟ سلام البنات، ان شاء الله تكونوا ملاح. شوفوا واش عندي هنايا. عندي ديول، عندي شوية كامونبير، عندي فروماج، شوية thon، بطاطا، معدنوس، بصل. قولوا لي واش راح نديرو بيهم. هيا على بالكم، على بالي بيا، على بالكم. يلا نبداو. عند الله بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند هاو البوراك تاعنا البنات، شوفوا كيفاش جا. بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هذاك الكامونبير هذاك سايل درتو هنايا مع شوربة خفيفة تاع الكروية ولا العدس الاحمر. حبيت نديرها لكم في القناة، بعتولي ودخلوا لي ماذا بيا وتشاركوا، ديروا لي like. صحيح.